اللي بالدور يا شباب. تفضل اقعد. قل لي شو اسم حضرتك؟ مراد علمدار. كويس، ما اتقن دورك منيح. عمران، أنا أخوك مراد. يا الله يا ربي، أنا بحلم ولا بعلم؟ معلم أتيش، إذا كانت مزحة هي رح موتك. ها تعال يا عمران، تعال تعال. يا الله، أنت عايش معلم؟ يا ربي ألف الحمد والشكر لك، لكان ما متت. بس بس اهدى شوي يا عمران، خلص فوت عود. كيف صار هيك معلم؟ عمران فوت عود، عود شوي رح احكي لك. عود خلص. لكان عم تعمل لي فيلم. معلم انت عايش؟ هاي بعدين بنحكي فيها. معلم بترجاك احكي لي شو صار وليش هيك؟